وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. ما شاء الله كان، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ابتداء أحبتي في الله، نحمد الله تبارك وتعالى ونشكره ونثني عليه جل جلاله بما هو أهل بما يسر هذا اللقاء، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله خالصا لوجهه الكريم نافعا في الدنيا والدين. الحديث أحبتي في الله حول المدخل إلى علم الفقه وما يتعلق به. وقبل أن نبدأ، هناك ثلاثة أمور نسعى أن نحققها بإذن الله تبارك وتعالى في هذا اللقاء. فإذا تحققت هذه الأمور الثلاثة أو بعضها فهذا ما نرجوه من الله تبارك وتعالى. الأمر الأول وأن يستشعر طالب العلم أهمية هذا العلم، علم الفقه. فإذا استشعر طالب العلم أهميته ومكانته فإنه يورث في قلبه الدافع العظيم للطلب، لأنه لا يستعان بعد توفيق الله تبارك وتعالى والإخلاص على السير في طلب العلم بمثل الدافع الداخلي. فإذا أحب الإنسان العلم وملك عليه شغاف قلبه فإنه يدفعه دفعا شديدا للاستمرار في العلم. وقد ضرب علماؤنا أروع الأمثلة في ذلك، فضحوا بكثير من أوقاتهم ومتعهم ومحبوباتهم من الدنيا بسبب تحصيل هذا مما أحبه. بل كان يقول بعضهم: أخشى ألا أؤجر على العلم لحبه له، بمعنى أنه يخشى أنه يسير في هذا العلم تحقيقا لمحبته وهواه، ويخشى أن لا يؤجر عليه عند الله تبارك وتعالى. هذا مثال على قوة الدافع الذي كان يدفع هذا الإنسان. فإذا رأى الإنسان هذا العلم وداخله كتبه وطرائق العلماء فيه فلعله يزرع في قلبه شيء من ذلك فيحرك في قلبه الدافع لهذا الطلب. الأمر الثاني الذي نسعى إليه إن شاء الله وهو أن يتعلم طالب العلم شيئا من المنهجية في الطلب. والمنهجية هي ركن من أركان النجاح في طلب العلم. فكلما أدرك الطالب وتعلم المنهجية الصحيحة في الطلب التي رسمها علماؤنا من السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم فإنه يصل بإذن الله إلى أمور منها الأمان، فيأمن أنه وصل إلى مراد الله تبارك وتعالى، فلا يقصر به الجهل ولا يتجاوز به الهوى. من فوائدها أيضا أن الإنسان يختصر الوقت والزمان، فيصل بالمنهجية في زمان قد يضيعه غيره كثير بلا منهجية. فهذا هو الهدف الثاني أو الأمر الثاني نسعى تحقيقه إن شاء الله. الأمر الثالث والأخير وهو أن يتأدب طالب العلم بأدب هذا الفن وأهله، فيعرف للفقهاء وأهل الفقه مكانتهم، فلا يتجرأ في فتيا ولا ينتقص من فقيه أو عالم، بل يتأدب بأدب العلم وأهله، ولا يتلبس بأدب العلماء إلا من عرف قيمتهم. وإن من أعظم أسباب الحرمان هو عدم التأدب بآداب طالب العلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من موفق في هذا الطريق وأن يجعله خالصا لوجهه. نبدأ أحبتي في الله هذا المدخل في نقاط، ولعل الوقت إن شاء الله سيكفينا، وسأحاول بإذن الله الاختصار ما استطعت. سنوجز النقاط وسنتكلم عنها إن شاء الله في 5 نقاط. النقطة الأولى مصطلح الفقه، النشأة والتطور. ثانياً منهجية دراسة الفقه. ثالثاً أطوار الفقه. رابعاً
فنون الفقه والمكتبة الفقهية، فنون الفقه والمكتبة الفقهية. خامساً وأخيراً شجرة الفقه، خامساً وأخيراً شجرة الفقه. نبدأ حبيبي بالله النقطة الأولى وما يتعلق بمصطلح الفقه النشأ والتطور. لا يخفى عليكم أهمية الاصطلاح في العلوم والمصطلحات كمدخل إلى هذا العلم، فهو مهم جدا لتصور هذا الفن وماذا يتحدث عنه. وسنتحدث عن 3 نقاط بإذن الله: أهمية المصطلحات، والمنهجية في المصطلحات، ثم أخيرا تعريف الفقه، نشأة الاصطلاح وتطور، نشأة الاصطلاح وتطور. أحبتي في الله، مما يبين لنا أهمية المصطلحات وأن على طالب العلم أن يعتني بها العناية الكافية ليحقق أمور. أولاً، فائدة المصطلح وإدراك معنى التعريف الاصطلاحي. أولاً، أنه يورث التصور العام للباب، يورث التصور العام للباب. فعند دراسة أي باب فقهي غالباً يبدأ الفقهاء بالتعريف، غالباً يبدأ الفقهاء بالتعريف. لماذا؟ ما فائدته؟ هو التصور العام للباب. فإذا أتى التصور العام للباب في ذهن الطالب قبل الشروع في تفاصيله، فإنه يعينه على تكوين خلفية جيدة عن هذا الباب، وبالتالي يسهل عليه فهمه وضبطه. فالاصطلاح في الفن هو يفيد التصور العام للباب، مما يسهل عليه بعد ذلك البناء، مما يسهل عليه بعد ذلك البناء. فإذا أدرك المصطلح وعرف حدوده وأدركه إدراكاً جيداً، فإنه يسهل عليه بعد ذلك أن يبني عليه. فإذا تعلم معنى الشفعة في الفقه، تعلم معنى الشفعة وأدرك معنى هذا الاصطلاح، فإنه يورث عنده تصور مبدئي للباب كامل عن ماذا يتحدث هذا الباب، وهذا التصور المبدئي يعينه في التفاصيل ويعينه كذلك على البناء. فإذا مرت عليه مسألة من مسائل الواقع يستطيع أن يضبطها ويلحقها بأي باب درسه. فإذا أدرك معنى الشفعة استطاع أن يلحق مسائل الشفعة بهذا الباب. لماذا؟ لأن ثمرة ذلك إدراكه الجيد لمعنى هذا الباب ومعنى الاصطلاح. من الفوائد أيضا ثانيا ما يفيد فيه أو ما يبين أهمية المصطلحات ثانيا هو التمييز عند اختلاط مسائل الباب بغيرها، التمييز عند اختلاط مسائل الباب بغيرها. نضرب مثال بالعقود، المعاملات. حينما يأتي الإنسان معاملة مالية، فإن أول خطوة ينبغي أن يقوم بها هو أن يحدد نوع العقد، وبعد ذلك يستطيع أن يجري الأحكام التي في هذا العقد عليه، أليس كذلك؟ فإذا استطاع أن يميز بين تداخل المعاملات بأن يلحق هذه المعاملة بالباب الفلاني وهذه المعاملة بالباب الفلاني، أدرك الآن أهمية الاصطلاح. فعلى المثال السابق الشفعة مثلا أو القراض مثلا، لو لم يكن يدرك الإنسان مسائل القراض إدراكا جيدا، وهي نوع من أنواع الشركات، القراض نوع من أنواع الشركات الذي يسميه الحنابلة شركة المضاربة، إذا لم يدرك هذا الاصطلاح فإنه ستتداخل معه مسائل غير القراض مع مسائل القراض. فإذا أدرك الاصطلاح فإنه يستطيع أن يميز بينها، فيكون إلحاقه لهذه المعاملة بهذا الباب إلحاقا صحيحا، لا تتداخل مع باب أخرى، لأنها لو تداخلت مع باب أخرى سيخرج هناك خطأ في الحكم. وبهذا تتبين أهمية أن العلماء دائما يحرصون على الاصطلاح في مقدمة الباب، سواء في علم الفقه أو بقية علوم الفقه كالأصول والقواعد والفروق إلى آخره، أو بقية العلوم الأخرى كالحديث والتفسير والأصول إلى آخره. إذن الاصطلاح تتضح أهميته في أمور: التصور العام للباب، لذلك ما يسهل البناء عليه. ثانياً، التمييز عند اختلاط المسائل بعضها. النقطة الثانية في المصطلح
وهي المنهجية في المصطلحات. نعلم التقسيم الثلاثي الذي عند العلماء تقسيم دارج، تقسيم التعريفات إلى تعريف لغوي وتعريف شرعي وتعريف اصطلاحي. نسمع هذه المصطلحات كثيرا، فما هي المنهجية في هذه الاصطلاحات الثلاثة؟ التعريف اللغوي، التعريف الشرعي، التعريف الاصطلاحي. أحبتي في الله، ندرك المنهجية الصحيحة في التعامل مع التعريف اللغوي وفهم هذه الكلمة في لغة العرب، ينبغي أن نرسم نقاط معينة من خلالها تتضح المنهجية الصحيحة في معرفة التعريف اللغوي ويفسر عناية العلماء بهذا الأصل. أولاً، التعريف اللغوي غالباً تجده واسعاً بوسع اللغة. التعريف اللغوي دائماً غالباً تجده واسعاً بوسع اللغة. لو أخذت كلمة الصلاة أو كلمة الزكاة ثم ذهبت إلى معناها في اللغة، تجد هناك مرادفات كثيرة لهذا المعنى اللغوي. فأولاً ستجد معاني كثيرة في الغالب للمعنى الذي تبحث عنه في اللغة. أيضاً المعنى اللغوي هو مهم في تصور المعنى ابتداءً. المعنى اللغوي هو مهم في تصور المعنى ابتداءً، لأن في الغالب أن المعنى الاصطلاحي الذي تريده أنت كفقيه لا يخرج عن معنى اللغة، لا يخرج عن معنى اللغة، فتكون لديك إدراك مبدئي عن معنى هذا المصطلح. فإذا أدركت معناه اللغوي باختلافه وبتوسعه، تستطيع أن تعرف أن المعنى الاصطلاحي الذي أراده أهل الاصطلاح والذي أراده الشارع، أي تعريف من المعاني اللغوية هو الذي اختاره وهو الذي أراده الاصطلاح، سيأتي معنا تفصيل هذا الأمر. فإذا وجدت 5 معاني في اللغة، 6 معاني في اللغة، فاعلم أن كل هذا مفيد في تصور إدراك معنى اللغوي، ثم تعرف أي هذه المعاني ال5 أو المعاني ال6 هو أقرب إلى التعريف الاصطلاحي. جيد؟ لأن الشارع أو صاحب الاصطلاح لسانه العربي لن يخرج من هذه التعريفات ال6. جيد؟ لكن بإدراكها كلها تعرف ما المعنى القريب الذي أراده واختاره صاحب الاصطلاح أو صاحب الشرع. من المنهجية أيضا في التعريف اللغوي أن اللغة مبناها على النقل والسماع. أن اللغة مبناها على النقل والسماع. فحينما تعرف أو تحصر أو تطلع على المعاني اللغوية، من الخطأ أن ترجح. من الخطأ أن ترجح، فتقول هذا المعنى صحيح وهذا المعنى غير صحيح. كل المعاني واردة في اللغة، فلا يتأتى فيها الترجيح. لا يتأتى فيها الترجيح، إنما الترجيح يأتي في هذا التعريف الاصطلاحي الجديد، يرجع إلى أي معنى من معاني اللغة. لكن إنك تنقل معاني لغوية ثم ترجح، هذا من الخطأ، لأن كل المعاني منقولة. نعم، إذا كان الإنسان متمكنا في اللغة وينقل كلام العلماء أو يدرك تخطئة تسمية هذا المعنى بهذا اللفظ في اللغة، هذا أمر آخر. لكن أنت تطلع ابتداء على التعريف اللغوي فتحصر ما فيه من معاني، ثم تبحث عن أقربها إلى معنى الاصطلاحي. أيضا من المسائل المهمة في منهجية التعريف اللغوي أنه كما تقدم لابد أن يكون هناك علاقة بين المعنى الاصطلاحي وبين المعنى اللغوي. وفي الغالب يكون العلاقة بينهما عموم وخصوص مطلق. بأن يكون في أغلب الأحيان أن اللغة أوسع ثم تكون المعنى الاصطلاحي أقصر من ذلك. مثال على هذا التعريف اللغوي تعريف الفقه. حينما نرجع إلى كتب اللغة تجد أكثر من معنى في تعريف الفقه، فمنها الفهم، مجرد الفهم، فكلما فهمت شيئا فقد فقهته. الفهم المطلق، سواء كلام دقيق سواء كلام جلي واضح، فكل هذا يسمى فقه. هناك تعريف آخر عندهم
يقولون فهم مراد المتكلم، فهم المراد المتكلم. جيد. فقد يقول المتكلم شيئا فتفهم شيئا آخر، فهذا لا يسمى فقه في اللغة، هذا لا يسمى فقه في اللغة، بعكس الأول مطلق، أي فهم فهمته منه يسمى فقه. هذا لا، أخص، إذا فهمت مراد المتكلم فقد فقهت كلامه، هذا معنى آخر مختلف عن الأول. هناك معنى ثالث أيضا عندهم، هو إدراك ما دق من الكلام، إدراك ما دق من الكلام، الذي يسمونه الفطنة، الذي يسمونه الفطنة. فالكلام الجلي الواضح، السماء فوقنا والأرض تحتنا، فهم هذا الأمر لا يسمى على هذا المعنى، لا يسمى فقه. واضح؟ ولو تكلم الإنسان كلاما جليا واضحا وفهمه الإنسان لا يسمى بهذا المعنى اللغوي فقه، ولكن ما فهم مما دق من الكلام هذا يسمى فقه. ذلك يعرف أحكام الصلاة، يعرف أركان الإسلام الخمسة، هل يسمى مثلا فقيه؟ لا، على هذا التعريف أقصد، لكن ما عرف تفصيلاتها وما دق من مسائلها يسمى فقيه. فهذه المعاني الثلاثة واردة في اللغة. التوسع فيها مطلب، لأن المعنى الاصطلاحي سيكون موافقا في الغالب لواحد منها أو مركبا من بعضها، وهو نقل كله عن اللغة لا يتأتى فيه الترجيح. فلا تقول مثلا الفهم أو تفسير أو الفقه بأنه فهم مراد المتكلم أو إدراك ما دق من الكلام هذا خطأ أو هذا مرجوح، والراجح هو التعريف الأول. لا، لأن اللغة مبنية على السماع، هكذا نقلت من العرب، هكذا نقلت من العرب. حينما نأتي للتعريف الشرعي فإنه سيختار أحد المعاني ثم يكون أقرب إليها، سمعتين إن شاء الله التعريف الفقه. هذا ما يتعلق بالتعريف اللغوي وبعض المنهجية فيه. التعريف الشرعي، التعريف الشرعي معنى، والفرق بينه وبين المعنى الاصطلاحي، معنى هو المعنى الذي نقله الشارع من المعنى اللغوي، من المعنى اللغوي إلى معنى جديد، إلى معنى جديد. والمعنى الذي نقله الشارع من المعنى اللغوي إلى معنى جديد. فمثلا الصلاة في اصطلاح الشارع نقلت إلى معنى جديد غير المعنى الذي كان في اللغة. الصلاة لها معاني في اللغة منها الدعاء، ليس كذلك؟ ولكنه مطلق الدعاء. العرب لا تعرف الصلاة بما نعرفها الآن قبل النبي صلى الله عليه وسلم. فحينما أتى الشارع، حينما أتى الشارع ما أحتاج عرض الآن، لا أحتاجك بعد ساعة، لما أحتاجك. فيأتي الشارع لهذا المعنى وهو الدعاء في اللغة فينقله إلى معنى جديد، وهي مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم إلى آخره. جيد؟ هذا المعنى الجديد لا تعرفه العرب، ولكن الشارع هو الذي نقله، الشارع هو الذي نقله. وإذا أطلق الشارع مراد به الله سبحانه وتعالى أو رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. واضح؟ فالله سبحانه وتعالى الشارع الحكيم هو الذي نقل هذا المعنى، هو الذي نقل هذا المعنى. نقول هذا التعريف الشرعي، التعريف الشرعي. كالزكاة مثلا، الزكاة في اللغة النماء والزيادة، ولكن لما أتى الشارع ماذا يريد بالزكاة؟ الشارع يريد معنى آخر غير هذا. واضح؟ الحج، الحج في اللغة هو القصد. وقد هال من عوف حشود كثيرة يحجون سب الزبرقان المزعفرة، أي يقصدون. فالحج في اللغة هو مطلق القصد، شمالا جنوبا غربا شرقا. ثم أتى الشارع فنقله إلى معنى أخص وهو قصد بيت الله الحرام. لكن ما الذي نقله؟ الشارع. هذا هو التعريف الشرعي. ثالثا التعريف الاصطلاحي، التعريف الاصطلاحي هو مثل التعريف الشرعي، لكن الفرق بينهما الذي نقله أهل الاصطلاح، يعني المعنى الذي نقله أهل الاصطلاح، المعنى الذي نقله أهل الاصطلاح
من المعنى اللغوي إلى معنى جديد، إلى معنى جديد. فيأتي العلماء في فن الفقه مثلا، وفي مرحلة من مراحل الفقه مثلا، يأتي العلماء ويصطلحون أي يتفقون على هذا المعنى الجديد، يتفقون على هذا المعنى الجديد. وعلاقة أهل الاصطلاح بالمعنى الجديد مهمة جدا. علاقة أهل الاصطلاح بالمعنى الجديد الذي نقلوه من اللغة أصبح هو المعنى الاصطلاحي مهمة جدا. لماذا؟ لأنك تفهم المعنى الذي يريدونه. فتطور الاصطلاح على مر العصور هذا مؤثر جدا. فإذا كنت تقرأ الاصطلاح في زمن فتعرف مراده به. سيأتينا إن شاء الله يعني شيء يسمونه استقرار الاصطلاح، لأن أهل الاصطلاح مثل الفقهاء الأوائل مثلا قد يأتون بمعنى لغوي مثل الزكاة معناها النماء والزيادة، ثم يحملونها على الزكاة مثلا. الواجب، المستحب، ما أمر به الشارع على وجه الإلزام. المكروه، ما نهى عنه الشارع على وجه الإلزام. فيأخذونه فيصطلحون عليه في زمان، ثم يأتي زمان آخر فيصطلحون على معنى مغاير للأول، وهكذا. فقد تجد نفس المصطلح مختلف من زمان إلى زمان، حتى تصل إلى مرحلة يستقر فيه الاصطلاح، ويصبح في عرف كل أهل الفن بعد هذا الاستقرار أن معنى المكروه هو ما أمر ما نهى عنه الشارع على وجه الإلزام. واضح يا إخوان؟ هذا هو المعنى الاصطلاحي الذي وضعه أهل الاصطلاح. ومهم أن تعرف العلاقة بين الذين اصطلحوا على هذا الفن والزمان الذي هم فيه، الوقت الذي هم فيه، الاصطلاح الذي اتفقوا عليه. ولذلك يختلف التعريف في اصطلاح الفقهاء، يختلف في اصطلاح الاصوليين، يختلف في اصطلاح المفسرين، في اصطلاح المحدثين، في اصطلاح البلاغيين، يختلف من فن لآخر. كذلك كما تقدم معنا يختلف من زمان لآخر، يختلف من زمان لآخر حتى يستقر الاصطلاح، حتى يستقر الاصطلاح. ودعونا نعرج سريعا على التعريف، انواع التعريف عند الاصوليين، لانهم اكبر من يهتم بهذا الباب، التعريفات وضبطها وما يتعلق بالحدود. وهذا مثال على صنيع وتصرف اهل الاصطلاح. فناخذ مثلا اصطلاح الاصوليين. الاصوليون يقسمون الحد والتعريف يقسمون الى قسمين. هناك التعريف بالحد، وهناك التعريف بالرسم. هناك التعريف بالحد والتعريف بالرسم. سأذكرها في سطرين ثم نتكلم عنها إن شاء الله. التعريف بالحد يقولون هو المنبئ عن الذاتيات. التعريف بالحد هو المنبئ عن الذاتيات. سنتكلم عنها إن شاء الله. والتعريف بالرسم، التعريف بالرسم هو المنبئ عن الشيء، المنبئ عن الشيء بلازم له، بلازم له. ومعنى هذا الكلام يعني أن أهل الاصطلاح لما يريدون يحددون لك المعنى الاصطلاحي الذي اتفقوا عليه عندهم أكثر من طريقة. منها طريقة التعريف بالحد، بأن يتكلم عن حقيقة الشيء. حينما يريد يعرفه لك يصفه بحقيقته، بحقيقته. واضح؟ لذلك يقول أهل المناطق التعريف عندهم يقول الماء جوهر سيال، الماء جوهر سيال. هذا تكلم عن حقيقة الماء. واضح؟ تكلم عن حقيقة الماء. لكن لو قال الماء هو الذي يوضع في إناء يتشكل به، هل الإناء حقيقة الماء؟ أم أن الإناء لازم له؟ ليس كذلك؟ لا يوجد ماء بدون إناء، لا نستطيع إدراكه وإحيازه. فحينما يعرف لك بطريقة الحد يقول هو جوهر سيال، فيتكلم عن حقيقته. لما يريد التعريف بالرسم يقول هو الذي يوضع في إناء ويتشكل به، فهو لازم له، وهو لازم. في الغالب أن التعريف بالحد أدق. في الغالب أن التعريف بالحد أدق، لأنه يتكلم عن حقيقة الشيء فيبينه لك. والتعريف بالرسم بالغالب يكون أوضح وأسهل. التعريف بالرسم
ستكون أوضح وأسهل. يقول أبو منصور الماتريدي: الحد والحقيقة عندنا بمعنى واحد، لأن حقيقة الشيء مانعة له من الالتباس بغيره، ناطقة بما ليس منه من الدخول في حكمه. وهذا أيضا تعريف صححه الزركشي. وذكره جمع من العلماء كالغزالي في المستصفى والشنقيطي في آداب بحث المناظرة وغيره. أيضا في الاصطلاح تجد الفرق بين التعريف بالرسم والتعريف بالحد، وهذا يحتاج الإنسان حينما ينظر في أطوار الفقه، حينما يقرأ في كتاب في القرن الثاني حينما يختلف عن كتاب يقرأ في القرن السابع من كتب الفقه، فنجد أن المتقدمين من العلماء، المتقدمين علماء القرن الأول، القرن الثاني، القرن الثالث، غالبا ما يعبرون بالتعريف بالرسم. فأنت لا تقرأ في كتاب في القرن الثاني مثلا ثم ما تجد تعريف بالحد يتكلم عن لوازم الشيء لا يتكلم عن حقيقته، فلا تستغرب ذلك، فإنه معهود في ذلك الزمن. لأن هدف المعرف فقط أن يجلي لك هذا الشيء بأي طريقة كانت. واضح؟ هدفه أن يجلي لك هذا الشيء ويبينه لك ويعرفك به بأي طريقة كانت. فكان هذا التعريف بالرسم دارج في هذه القرون. لماذا كان دارجا عندهم؟ أولا لسلامة اللغة وعدم اختلاط العجمة بها، خاصة في القرون الثلاثة الأولى. ثانيا سلامة العلوم الإسلامية من التداخل مع ثقافات وفلسفات أخرى. معلوم أنه في عصر المأمون بدأت الترجمة ودخول المنطق وما يتعلق به. جيد؟ كل هذا أدى ضعف اللغة، تداخل الثقافة مع ثقافات أخرى مع فلسفات أخرى، أدى إلى الحاجة إلى تحرير التعريفات وتبيينها أكثر. والذي يساعدنا في التحرير أكثر، يساعدنا في الدقة أكثر، هو التعريف بالحد. لذلك غالب العلوم في الفقه وفي غيرها غالبا تلجأ إلى التعريف بالحد، خاصة كتب المتأخرين. فبعضنا قد يقرأ مثلا كتب الفقه وكتب الأصول يجد فيها شيء من الصعوبة. لماذا؟ لأن هدف المعرف وكل تركيزه أن يذكر لك حقيقة الأمر وأن يخرج منها ما ليس من حقيقته، وهذا في شيء من العسر. لكن لما أقول صف لي شيء بلوازمه المحيطة به لازم هذا أسهل. لكن أقول نقيه هو عن غير هذا قد يكون فيه شيء من الصعوبة. طب لماذا لجأوا له؟ لماذا لجأوا هذا الأسلوب الذي قد يكون أصعب من الأول؟ لاختلاط ضعف اللغة ولضعف احتكاك العلوم الإسلامية بفلسفات وثقافات أخرى، فاحتاج إلى التحرير والتدقيق أكثر. نضرب لكم مثال على هذا، تعريف بالحد وتعريف بالرسم. مثل تعريف التوبة. من منكم يستطيع أن يتكلم في تعريف التوبة بالحد، يعني عن حقيقة التوبة؟ ومن منكم يستطيع أن يتكلم عن تعريف التوبة مثلا بلوازمه؟ يسمى التعريف بإيش؟ تعريف باللوازم، تعريف بالرسم. يا أخوان دعونا في الأول تعريف التوبة بحقيقتها. هذا مقام تعليم بصفتها. هاي شيء الرجوع إلى الله فقط. أحسنت. هذا تكلم عن ذات التوبة، يعني ذات التوبة، حقيقة التوبة هو رجوع، بأن كان يفعل شيئا ثم رجع عنه. يقول الإمام ابن جرير الطبري رحمه الله عليه: معنى التوبة من العبد لربه إنابته إلى طاعته. طيب خذوا هذا التعريف وميزوا لي، هل هو من التعريف بالحد أو بالرسم؟ يقول ابن جزي المالك الناظم في القوانين الفقهية: التوبة الرجوع إلى الله تعالى. هذا بالحد، إن يتكلم عن الحقيقة. طيب يقول النفراوي المالكي في الفواكه الدواني قال: التوبة شرعا الندم على المعصية من حيث هو معصية مع عزم أن لا يعود إليها إذا قدر. لماذا؟ لوازم. لأن من لوازم التوبة العزم، من لوازم التوبة الندم، ليس كذلك؟ طيب. يقول
شيخ الإسلام زكريا الأنصاري في منهج الطلاب هي ندم بإقلاع وعزم ألا يعود وخروج عن ظلامة آدمين. لأنه الخروج، الندم، العزم، كل هذه لوازم من لوازم التوبة. يقول بهوتي في كشاف القناع في تعريف التوبة: الندم على ما مضى من الذنب، والإقلاع في الحال، والعزم على ترك العود في المستقبل تعظيما لله، فإن كان الحق لآدمي فلا بد أن يحلله. لماذا نتكلم عنه؟ أيهما أدق وأيهما أسهل؟ الرسم، أليس كذلك؟ إذا التعريف بالحد تجده عند المتأخرين كثيرا من بعد القرن الخامس والسادس والسابع. التعريف بالرسم يشبه كثيرا قبل ذلك، وهذا يدل على القطع. قد هذا من هذا من الأمور المهمة في التعريف الاصطلاحي، كان تكلمنا عن بعضها سابقا، وهو ما يسمونه في اللغات عموما يسمونه التطور الدلالي. التطور الدلالي. ما المراد بالتطور الدلالي في اللغات؟ يكون اللفظ، طبعا لا نتكلم عن مبدأ اللغة. مبدأ اللغة هذا فيه خلاف كبير جدا، هل هو اصطلاحي أو توقيفي؟ هذا أمر آخر. في البداية يكون اللفظ له دلالة معينة على معنى. جيد؟ الجبل يدل على معنى معين، السماء تدل على إلى آخره. فاللفظ وضع لمعنى معين. بعد ذلك قد تستخدم أساليب لغوية أخرى، واللي نعرفها عندنا في العربية الأسلوب البلاغي. واضح؟ فيحتاجون إلى استخدام هذا الأسلوب مع هذا المعنى. وتعرفون أن عند استخدام الأسلوب المجازي في البلاغة لا بد هناك من قرينة وعلاقة. جيد؟ فأنا أعرف في اللغة أن لفظ الأسد وضع للسبع المعروف، ليس كذلك؟ فأنا أريد أن أعبر عن رجل شجاع في الميدان، أو عن خطيب مفوه بشجاعته وخص شجاعة الخطيب، فأستحضر صفات الأسد. ومن صفات الأسد الشجاعة، ومن صفاته الجرأة، ليس كذلك؟ فأنا أريد استحضار هذه الصفات وأنقل هذه الصفات بصورتها، يعني الأسد الشجاع، الأسد الجريء، أنا أنقلها في ذهن السامع. فاستخدم أسلوب المجازي، فأقول هذا رجل أسد، أو رأيت أسدا يخطب، رأيت أسدا يفري في الصفوف. فالسامع يعرف أني لا أريد السبع، لكن أريد معنى جديد وهو معنى مجازي، لكن لابد هناك قرينة وعلاقة. علاقة يكون بينهما رابط. فالأسد شجاع والفارس شجاع، الخطيب جريء والأسد جريء، لكن بينهما علاقة. ثم لابد من قرينة في السياق تدل على أن يريد هذا المعنى جديد، ليس كذلك؟ فلو قلت رأيت أسدا يخطب، قولنا يخطب هذه قرينة أني لا أريد السبع، إنما أريد الخطيب. العلاقة بينهم هي الجرأة، ليس كذلك؟ فالتطور الدلالي يحصل هنا أن يبدأ استخدام هذا المعنى الأول للدلالة على معنى ثابت، ثم نستخدمه للدلالة على معنى ثاني. أسد سبع، أسد خطيب. هذه مرحلة ثانية. مرحلة ثالثة يكثر الاستخدام لهذا المعنى المجازي حتى يصبح هو الأصل، والأول هو الفرع، أو هو المعنى المجازي، هو المعنى المجازي. واضح؟ أعيد أن المعنى الجديد يستخدم لمعنى مجازي، ثم يكثر استخدام المعنى المجازي حتى يصبح هو الأصل، وقد ينسى المعنى الأول. أضرب لكم مثال في التطور الدلالي الآن. لو أطلقنا لفظة السيارة، على ماذا تدل؟ على المركبة الحديدية ذات الإطارات الأربع المعروفة، ليس كذلك؟ لكن قبل عصرنا في استخدام القرآن وجاءت سيارة، ما المراد بها؟ القافلة، ليس كذلك؟ استخدمت في البداية أول ما صنعت السيارة مثلا، فشبهت في اللغة مثلا بالقافلة لأنها تسير. جيد؟ تقول ركبت سيارة، أتيت بسيارة، شريت سيارة، هناك قرينة وعلاقة بينها. ثم استخدمت السيارة دائما في المعنى الجديد، إلى أن كثر الاستخدام حتى نسي، يكاد ينسى المعنى الأول. فإذا أردت ترجع المعنى الأول لابد أن تأتي بقرينة
حتى يفهم السامع أنك تريد المعنى القديم. واضح؟ فإذا قلت مثلا ركبت سيارة لا يحتاج أن تعرف أو تأتي بقرينة أنها السيارة الحالية، المعدن ذات الإطارات إلى آخره، لا. واضح؟ فهذا هو معنى تطور الدلالة، أن قد المعنى الأول قد يكون معنى مهجور. المعنى الأول قد يكون معنى مهجور. مثال آخر الغائط، أكرمكم الله. الغائط في اللغة هو المكان المنخفض، المكان المنخفض، فكان يقصد لقضاء الحاجة، فنقل الاسم إلى مدلول جديد وهو أكرمكم الله الخارج النجس، ثم استخدم بكثرة حتى انتقلت الدلالة من المعنى الأول إلى المعنى الجديد. وإذا أردت استخدام المعنى القديم لابد أن تأتي بقرينة، فتقول هبطت في غائط من الأرض، حتى تبين للسامع أنك تريد المعنى القديم والمعنى الأول. فتطور الدلالة يا أحبتي بالله مهم جدا، مهم جدا، خاصة في الفقه وبقية العلوم الشرعية. مثل مفهوم المكروه في سورة الإسراء، إيش الآية؟ كل ذلك كان سيئه مكروها. تكلم عن القتل ويتكلم عن الزنا، هذه في الاصطلاح الآن هي مكروها محرم. لكن هذا الدلالة على هذا اللفظ تطور خلال العصور حتى استقر الاصطلاح في عصر ما بعد التدوين، فأطلق هذا المعنى له دلالة معينة، وهو المكروه هو مثلا ما نهى عنه الشارع لا على وجه الإلزام. واضح؟ ما نهى عنه. مثلا عند الحنابلة التسوق للصائم بعد الزواج، هذا عندهم مثلا مكروه. واضح؟ لكن لا يريدون به التحريم كما في آية الإسراء، يريدون به معنى جديد وهو نهى عنه الشارع لا على وجه الإلزام. يستدلون بحديث استاكوا بالعشي ولا استاكوا بالغداة ولا استاكوا بالعشي عند البيهقي واسناده فيه ضعف. واضح يا اخوان؟ مثال آخر الحسن، الحديث الحسن له معنى معين ثم تطورت الدلالة. يعني لما يقول الإمام أحمد مثلا حديث حسن له معنى آخر، لما يقول مثلا ابن الصلاح حديث حسن له معنى يختلف عن المعنى الأول. ما الفرق؟ هو التطور الدلالة، كما ذكرنا الدرجات ذكرناها قبل قليل. فمهم جدا أن تعرف المصطلح المستخدم، هل هو قبل عصر استقرار الصلاح أو بعد عصر استقرار الصلاح، وفي أي زمن. إذا كان قبل الاستقرار في أي زمن، وما دلالة هذا اللفظ عنده، ما دلالة هذا اللفظ عنده. يعني مثلا حتى في الألفاظ الفقهية والأصولية مثل التخصيص بعد استقرار الصلاح له معنى واضح جدا، أن يكون معنى عندنا دليل عام ثم يخصص بشيء معين. عند المتقدمين يطلق التخصيص على النسخ، يطلق التخصيص على النسخ. فتقرأ مثلا في كتاب محمد حسن الشيباني مثلا فيقول هذا حديث مخصص. كيف مخصص؟ ويريد ايش؟ النسخ. ما الفرق؟ اختلاف الاصطلاح، اختلاف الاصطلاح، او يسمى بالتطور الدلالي. مثال آخر الحديث الضعيف، هذا مهم جدا للفقيه، هذا مهم جدا للفقيه. ما دلالة الحديث الضعيف؟ وهل يعمل بالحديث الضعيف أو لا؟ أيضا فيه تطور دلالي من عصر إلى عصر. أيضا من الأمور المهمة وهو معرفة الاصطلاح عند أهله، معرفة الاصطلاح عند أهله، لأن اللفظ الواحد قد يستخدمه أكثر من فن. اللفظ الواحد قد يستخدمه أكثر من فن، وقد يكون له في كل فن معنى مختلف عن المعنى الآخر. مثال ذلك في الفقه مثلا الشك، له دلالة عند الفقهاء وله دلالة عند الأصوليين، وبينهما فرق يترتب عليها أيضا أحكام. فالشك عند الفقهاء هو مقابل اليقين، الشك هو مقابل لليقين. هناك يقين وهناك عكس اليقين، شيء لست مستيقنا منه فأنت تشك فيه. أما عند الأصوليين فالشك هو ما استوى طرفاه في الاحتمال، الشك هو ما استوى طرفاه في الاحتمال، ما استوى طرفاه في الاحتمال. أنت تصلي صلاة الظهر ثم شككت هل هي الرابعة أو الثالثة. طيب ما درجة الشك فيهما؟ قال متساوي، لا أدري أبدا هل هي الثالثة أو هذه الرابعة، فاستوى الطرفان. لو قوي أحدهما على الآخر يسمون الراجح ظن والمرجوح وهم.
أما عند الفقهاء فيطلقون على هذا كله شك. واضح؟ يطلقون على الوهم، يطلقون على الظن، يطلقون عليه كله شك. فحتى بين الفقهاء علم الفقه وعلم الأصول هناك اختلاف في استخدام الاصطلاح، لابد أن تعيها. مسألة مهمة جدا في الاستدلال وهي معنى الحديث الضعيف. معنى الحديث الضعيف. الفقهاء عندهم استخدام الحديث الضعيف استخدام كمصطلح يصطلحون عليه معناه، وعندهم استعمال. المحدثون عندهم استخدام لمعنى أو مصطلح الحديث الضعيف، وعندهم استعمال. هذا يختلف عن هذا. مثلا عند المحدثين هل يعمل بالحديث ضعيف أو لا يعمل بالحديث ضعيف؟ فإن يقال يحتج بالضعيف، فقل إذا كان من موصوف رواته بسوء حفظ يجبر بكونه من غير وجه يذكر. كان إلى أن قال رحمه الله: والبغوي يقسم مصابيح إلى الصحاح والحسن جانحا أن الحسان رواه في السنن رد عليه إذبه غير الحسن. كان أبو داود أقوى ما وجد يرويه والضعيف حيث لا يجد في الباب غيره، فذاك عنده من رأيه أقوى قال ابن مندى. إذن هذه منهجية في استخدام الحديث وروايته في علم الحديث. فإذا لم يجد أبو داود وكذلك سن سنته ابن مندى في الباب أقوى من هذا الحديث فإنه يورده. عند الفقهاء قد يستعملون هذا، قد يشن فيه أو يشن من لم يعرف منهج الفقهاء في استعمال الحديث الضعيف، قد يشن عليهم حمله وقد يخطئ الفقيه. لماذا؟ لأنه يحاكم الفقيه ويحاكم استعمال الفقيه إلى استعمال المحدثين. ما هو استعمال الفقيه الحديث الضعيف؟ ما خرجنا قليل، لكن هذا بس له علاقة باختلاف الاصطلاح عند اختلاف الفن واختلاف كذلك استعمال. الفقهاء حينما يريدون الاستدلال على مسألة فإنه يجمع جميع الأدلة. حينما يريد يستدل على مسألة، يستدل على حكم معين، فيجمع جميع الأدلة. القوي منها والضعيف. القوي لا إشكال فيه، كان يكون آية صريحة أو حديث صحيح صريح لا إشكال فيه. أين يأتي الإشكال؟ مناط البحث هنا هو الحديث الضعيف. فحينما يستدل بأحاديث ضعيفة على المسألة هو يقصد أن باجتماع هذه الأحاديث بالإضافة إلى القياس والاستصحاب وقول الصحابة بمجموعها تدل على الحكم. ولكن لو أخذت دليلا واحدا منها وهو أحد الأحاديث الضعيفة فإنه بمفرده لا يستقل بالدلالة على الحكم. فحينما تنظر أنت لاستعمال الفقيه لهذا الحديث الضعيف فإنك تلاحظ عليه أنه استدل بحديث ضعيف وتظن أنه بمفرده استدل. لا، هو بمجموعه استدل. بمجموعه استدل. هناك عندهم شروط. حديث الموضوع والمكذوب هذا خارج مناط البحث، إنما مناط فقط في الحديث الضعيف. فظهر أن هناك اختلاف حتى في استعمال المصطلح من فن إلى فن. خذ مثلا في التفسير. حينما تأتي في الأسانيد في اصطلاح الحديث مثلا، حينما لا يسمع الراوي عن شيخه ماذا يسمونه؟ منقطع بأنواعه. واضح، سواء كان انقطاع من أسفل أو انقطاع من أعلى إلى آخره، منقطع أو مقطوع، موقوف، مرسل إلى آخره. فحينما يأتي بقوانين المحدثين واصطلاح المحدثين فإن هذا يعتبر من قبيل المردود أو المردود. مردود بذاته لأنه منقطع، ليس كذلك؟ تذهب إلى التفسير مثلا فتجد أن من أصح الروايات عندهم علي بن أبي طلحة عن ابن عباس. بل إن البخاري رحمه الله عليه لما أتى في كتاب التفسير سلك منهج المفسرين. لماذا؟ لأن المفسرين يقولون من أصح الروايات عندهم في التفسير علي بن أبي طلحة عن ابن عباس، مع أن علي بن أبي طلحة لم يدرك ابن عباس. علي بن أبي طلحة لم يدرك ابن عباس. فلماذا المفسرون قالوا نقبل روايات علي بن أبي طلحة؟ قالوا لأنه أكب على رواية ابن عباس فميز صحيحها من صحيحها، فأصبح من أهل هذا الشأن، أصبح مختصا بمرويات ابن عباس فقبلوا. لذلك لما أتى البخاري بصحيحه تجد كثيرا قال ابن عباس في
كتاب التفسير في صحيح البخاري، قال ابن عباس في كثير من المواضع. حينما تتبع اسنادها في الفتح وفي غيره تجد هذا الاسناد من طريق عن ابن عباس. واضح؟ مع ان في البخاري قال ابن عباس، هذا يعتبر ايش؟ تعليق، لكنه بصيغه الجزم، واضح؟ وما علقه البخاري بصيغه الجزم فانه صحيح عنده ولو لم يكن على شرط الصحيح. يقول العراقي رحمه الله عليه: واحكم الاسند كذا له وقيل ظن والد محقق قد عزاه النووي. وفي الصحيح بعض شيء قد روي معلقا ولهما بلا سند. قال ابن عباس اشياء فان يجزم فصح، يعني جزم البخاري مثلا فصح، فان يجزم فصح، او ورد ممرضا فلا. مرضا مثل ايش؟ قيل يذكر عن الاخر ولكن يشعر بصحه الاصل له كيذكر. إراد البخاري هذا الحديث كان معلقا بصيغة التمريض، لكن يشعر بقوة هذا أن له أصل بقوله. أما العبارة الأولى قال ابن عباس فهو صحيح عنده لكن ليس على شرط الصحيح. واضح أن الفرق بين ما صح البخاري وصحيح وما كان صحيح عند البخاري لكن ليس على شرط الصحيح. واضح إخوان إن شاء الله؟ طيب انتهينا ما يتعلق الآن بالنقطة الأولى وما يتعلق بالمنهجية في المصطلحات. أحد له سؤال فيها أو إشكال أو إضافة؟ ننتقل للنقطة الثالثة والأخيرة في أهمية المصطلحات وتعريف الفقه، نشأة الاصطلاح وتطوره. مصطلح الفقه بدأ بمعناه الاصطلاحي من بداية التشريع. ففي العصر الأول، عصر التشريع، عصر النبي صلى الله عليه وسلم، وقت تنزل القرآن وحديث النبي صلى الله عليه وسلم، كان له معنى هو أخص من اللغة لكن أيضا لا زال فيه عموم. فالفقه في عصر التشريع يدخل فيه فهم الأحكام، فهم الأخلاق، فهم القصص، فهم الدين عموما. كل ما فهم من الدين فهو فقه. واضح؟ ففهم الأحكام سواء كانت أحكام عقدية أو أحكام عملية هذا يسمى فقه في عصر التشريع. وما فهم من الأخلاق أيضا يسمى فقه اصطلاحا في عصر التشريع. وما فهم من القصص أيضا يسمى فقه في عصر التشريع. في عصر التشريع المراد بمصطلح الفقه هو فهم الدين. المراد بفهم الدين. فما فهم من الأحكام سواء العقدية أو العملية يسمى فقه، وما فهم من الأخلاق يسمى فقه، وما فهم حتى من القصص، قصص القرآن وقصص النبي صلى الله عليه وسلم يسمى أيضا فقه. وهذا كثير في القرآن، يعني قد يقع في أكثر من 14 موضعا. حين يقول تبارك وتعالى في آية النساء: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقول هذه من عند الله، هذا يتعلق بالقدر، وإن تصبهم سيئة يقول هذه من عندك، فقل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. فأطلق على فهم مسائل أحكام عقدية، القدر وما يتعلق. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. هو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 ويكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. إلى غير كذلك من الأدلة. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا ما تقول، يعني ما نفقه دينك كله، ما تأتي بالدين كله لا نفقه، إلى غير ذلك من الآيات. وكذلك في السنة حديث معاوية في الصحيحين: من يريد الله به خيرا يفقهه
في الدين، فالعقائد من الدين، والأخلاق من الدين، والقصص من الدين. فهذا معنى الفقه الاصطلاحي في عصر التشريع. العصر الثاني وفي عصر التابعين أو تابع التابعين، يعني في أواخر عهد التابعين أو أوائل عهد التابعين. في العصر الأول استمر في عصر النبي صلى الله عليه وسلم هذا الاصطلاح المفهوم العام للدين، ثم في عصر الصحابة، ثم في أوائل التابعين. لما أتى في عهد التدوين في نهاية عهد التابعين وبداية عهد، يعني نهاية القرن الثاني تقريبا بداية الثالث، خصص الاصطلاح، فأصبح الفقه يطلق فقط على الأحكام. أصبح الفقه يطلق على الأحكام، سواء الأحكام العقدية أو الأحكام العملية، سواء يطلق على الأحكام العقدية أو الأحكام العملية. واضح إخوان؟ فلم يعد اصطلاحا أن الفهم مثلا في مسائل القصص ومسائل الأخلاق لم يعد يسمى اصطلاحا، يسمى فقه. اصطلاحا مصطلح عليه، يعني إذا أطلقوا هذا المصطلح المراد به فهم الأحكام، سواء الأحكام العقدية أو الأحكام الفقهية. وانظر مثلا في كتاب الفقه الأكبر الذي نسب لأبي حنيفة. ما المراد بالفقه الأكبر هنا؟ الأحكام العقدية، ليس كذلك مراد به العقيدة. وتنظر في مصنفات كمصنف أبي شيبة ومصنف عبد الرزاق، وكذلك بعض الجوامع لكتب الفقه كجامع الخلال، وقد جمع فيه من العقائد وجمع فيه أيضا من الأحكام العقلية. العصر الثالث والأخير هو الفقه بعد استقرار الاصطلاح. الفقه بعد استقرار الاصطلاح، وهو عصر الأئمة الأربعة، يعني خاصة بعد أبي حنيفة كالإمام مالك الشافعي حنيفة، وعصر مدارسهم الذين أتوا بعدهم فأنشأوا مدارس طلاب المذاهب الأربعة، فأنشأوا مدارس الأربعة المعروفة، فأصبح المراد باصطلاح الفقه هي الأحكام إيش؟ الفقهية، أو تسمى الأحكام العملية، أو تسمى الأحكام العملية. لذلك يعرفون الفقه يقولون معرفة الأحكام الشرعية المكتسبة من أدلتها التفصيلية. معرفة الأحكام الشرعية العملية، الأحكام الشرعية العملية يخرج بها طبعا العقدية، المكتسبة من أدلتها التفصيلية يخرج أصول الفقه. واضح؟ إذن هذا ما يتعلق بتعريف الفقه، ولعل يكون تطبيق عملي على ما تقدم من تطور الاصطلاح واختلاف المعنى أو الدلالة في كل عصر من العصور. هذا باختصار شديد. طيب، أحد له سؤال أو استفسار أو واضح؟ هكذا كنت هنا من النقطة الأولى وهو مصطلح الفقه نشأ والتطور. سننتقل للنقطة الثانية وما يتعلق بنقطة مهمة، وهي منهجية دراسة الفقه. منهجية دراسة الفقه. ما دعا الإخوان المؤمنين سيكون هناك وقت في المغرب أو سيكون هناك توقف. ما رأيك؟ بقي ساعة. ما رأيك؟ بقي معنا منهجية دراسة الفقه، هذا اللي تحتاج إلى 40 دقيقة تقريبا، ثم بقية النقاط الثلاثة نقاط سهلة من ملح العلم صلبه يتعلق بأقوال الفقه وفنون الفقه والمكتب الفقهية وشجرة الفقه. فكيف تريد أن نستمر إلى المغرب أو نقف قبل المغرب مثلا بثلث ساعة؟ نستمر يا شيخ. أخشى أن نستمر يا شيخ أو نسير بأقل الوقت وليس بكم قليل. لا نستمر يا شيخ. طيب، حتى نريح شوية قبل المغرب مثلا بربع ساعة، ربع ساعة كذا واضح، بس نبغى واحد ينبه. نبه جزاكم خير يا شيخ سعد، قبل المغرب الساعة نبه، لأن هو المتحدث يعني يسأل عن نفسه والمستمع يمل. نقول بالله التوفيق. سنتكلم إن شاء الله في منهجية في 6 نقاط تقريبا.
الخشية. النقطة الثانية التدرج. النقطة الثالثة الأخذ على أهل العلم. النقطة الرابعة التطبيق. النقطة الخامسة الفرق بين التعليم والفتيا. الفرق بين التعليم والفتيا. النقطة السادسة والأخيرة الفرق بين منهج دراسة الفقه والحديث. الفرق بين منهج دراسة الفقه والحديث. أحبتي في الله، النقطة الأولى الأصل الأول في المنهجية التي يرسمها طالب العلم نفسه ليصل إلى مبتغاه في هذا الفن هو أن يدرك أن هذا العلم الذي يطلبه إنما هو دين يتقرب به الله تبارك وتعالى. ولذلك لا بد أن يضع من أهدافه أن يصل بهذا العلم إلى خشية الله تبارك وتعالى، لأنها النهاية، أو الذي وصف الله سبحانه وتعالى بهذا الوصف أصحاب النهاية العلماء. قال سبحانه إنما يخشى الله من عباده العلماء. ومعلوم في اللغة أن إنما هو أسلوب حصر، إنما هو أسلوب حصر، وهنا حصر إضافي، يعني الذي يخشى الله حق الخشية هم العلماء. فتضع لنفسك القصد أن تصل بهذا العلم إلى خشية الله تبارك وتعالى. فكل علم ولو كان شرعيا تطلبه ثم لا يؤدي بك إلى خشية الله تبارك وتعالى فقد أخطأت في الطريق. وقد يكون هذا العلم ورأسه القرآن، قد يكون يوم القيامة وبالا عليك. ولذلك جاء في حديث أبي هريرة في الصحيح أول من تسعر بهم النار ثلاثة، وذكر منهم العالم يقول إنما تعلمت العلم وعلمته فيك، ليس كذلك؟ فيقول كذبت. تسميته عالم لم تأتي من فراغ، إنما سمي عالم لأنه كان يشتغل بالعلم، فشغله في دروس العلم وفي طلب العلم وفي قراءة العلم وفي كتابة العلم، فبذلك كثرة اشتغاله بالعلم سمي عالم. ولكن لفقده أول ركن من أركان المنهجية الصحيحة لم يصل، وهو خشية الله تبارك وتعالى. كذبت، إنما تعلمت العلم يقال عالم، فلم يصل إلى مبتغاه، وهو أن يكون من العلماء الحقيقيين الذين أثنى عليهم الله تبارك وتعالى. فكل علم لا يوصل الخشية فيه دخل وفيه نظر، وهذا الأصل العظيم الذي أوصانا العلماء دائما بمراجعة النية فيه. الأصل الثاني هو التدرج. وهذا الأصل درج عليه العلماء دوما، سواء في التأليف سواء في التعليم، درجوا على هذا الأصل العظيم الذي لا بد أن يأخذه الطالب، وهو التدرج في طلب العلم. فحينما تأتي إلى تدريسهم يبدأون بصغار العلم قبل كبار. ذلك جاء في البخاري لما بوب على قول ابن عباس، يقول الله تبارك وتعالى ولا تكونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب بما كنتم تدرسون. قال الذي يعلم الناس صغار العلم قبل كباره. فيحرصون في التعليم أن يبدأون مع الطالب المبتدئ دائما بصغار العلم حتى يقبلها الطالب وتقبل عليها النفس، ويحصل التصور المبدئي في عقل الإنسان الذي يستطيع أن يبني عليه التصور التفصيلي. فهذا طرائقهم حتى في التعليم، طرائقهم حتى في التأليف. نجد ذلك كثيرا عند العلماء أنهم يبدأون بكتب صغيرة ثم يتوسعون رويدا. فمثلا عند الشافعية التقسيم المشهور كتاب البسيط للغزالي، هو كتاب ضخم جدا حقق الجامعة الإسلامية، ثم اختصره رحمه الله في كتاب أقل منه، في كتاب سماه الوسيط يقع في 4 مجلدات تقريبا،
ثم اختصر الوسيط في كتاب أخصر منه كتاب الوجيز يقع في مجلدين أو مجلد كبير تقريبا، ثم اختصر في الخلاصة، هذا دأبهم في التعليم. وكذلك عند الحنابلة هناك تقسيم مشهور للإمام ابن قدامة رحمه الله عليه أنه ألف المغني وأقل منه ماذا؟ الكافي أحسن، ثم أقل منه قبل العمدة المقنع، ثم أقل منه العمدة. بل وجد في بعض تراجم العلماء أنه ألف 3 كتب، كتاب مختصر وكتاب متوسط وكتاب متقدم. فلما مات رحمه الله ولم يتم هذه الكتب وجدوا أنه توقف في الباب في الكتب الثلاثة، يعني في نفس الباب في الكتاب المبتدئ والكتاب المتوسط والكتاب المنتهي. هذا يدل على حرصهم الشديد على التدرج في التعليم. ومن التدرج الذي ترسمه لنفسك في التعليم خاصة في الفقه أنك قد تأخذ الفقه على 3 درجات، تأخذ الفقه على 3 درجات، وهذا مهم جدا لطالب الفقه. الدرجة الأولى أن تحرص على الصورة، أنا سأختصر هذه الكلمة عشان تستشفوها. تحرص على الصورة، ما المراد بذلك؟ هي أن تدرك إدراكا صحيحا لصورة المسألة، بمعنى تقرأ في كتاب الفقه تفهم ما يتكلم عنه المؤلف، الصورة التي يتكلم عنها المؤلف. هذه أول مرحلة في الفقه، هذه أول مرحلة في الفقه، أن تفهم الصورة بغض النظر عن الاستدلال والدليل والأدلة الأخرى، بغض النظر عنها. احرص في الدرجة الأولى أن تفهم الصورة. فإذا مررت بالباب أو بالكتاب كله وتركيزك كله على صورة المسألة فقد حققت المرتبة الأولى التي تستطيع أن تبني عليها، ففهمت مراد المؤلف، ثم مرنت ودربت ذهنك على فهم لغة الفقه، لأن الفقه كتب بلغة معينة فتفهم مراده بهذا. هذا الأسلوب الفقهي عندهم تفهم ما مراده به. لم يقول ولو، هذه إشارة خلاف، وإن، هذه إشارة خلاف أيضا، واضح؟ فتفهم مراده بلغة الفقه. ثم، وهذا مهم جدا يا إخوان، بإدراكك لصور المسائل تدرك التصور المبدئي للباب. التصور المبدئي مهم في أنه تستطيع أن تبني عليه التصور التفصيلي، مهم جدا في التصور التفصيلي. وهذا يذكره كثير من العلماء كابن خلدون رحمه الله عليه وغيره، أن يأخذ الكتاب على 3 مراحل. يأخذ الكتاب، يشرح الشيخ الكتاب على مرحلة واحدة فقط، فيذكر للطالب ما في الكتاب ولا يزيد عليه، ثم بعد أن ينتهي منه وقد هيأ ذهنه لذلك الفن يأتي على الكتاب مرة أخرى فيفصل فيه تفصيلا متوسطا، فيذكر ما ورد فيه من أقوال ومن خلاف واستدلال وبعضها حتى ينهي الكتاب، فيكون صلب عوده، ثم يعود بالكرة الثالثة فلا يترك شاذة ولا فاذة في الفن إلا أتى بها. مثل صنيع ابن قدامة رحمه الله عليه في المغني، مختصر الخرقي هو مختصر صغير، لكن المغني الآن يقع في 15 مجلد أليس كذلك؟ مثل صنيع الشافعية في مختصر المزني، هو كتاب واحد، مجلد واحد فقط، لكن شرحه الحاوي الماوردي رحمه الله عليه في كتاب الحاوي الكبير، وكتاب ضخم جدا. شرحه كذلك الجويني إمام الحرمين، شرحه في أكثر من 20 مجلد في نهاية المطلب، واضح؟ هذه المراحل التي لا يترك شاذة ولا فاذة إلا أتى بها مختصر. لكن التدرج أن تبدأ بالمرحلة الأولى، مثل ما عندنا القدام بدأ بالعمدة، يذكر المسائل، وكتاب العمدة قد حرر تحريرا بالغا، فيأتي بالمسائل المهمة التي عليها مدار الباب فقط، وقد يذكر أهم دليل أو دليلين في الباب فقط ويتجاوز الباب الآخر إلى آخره. ثم يأتي في المقنع فيذكر قولين في المسألة حتى يرقي طالب العلم في الفهم. ثم يأتي في الكافي مثلا فيذكر له 6 روايات، يعني في كتاب الصيام لما تكلم عن مسألة ثبوت دخول الشهر ذكر 6 روايات. ثم ينطلق بعد ذلك إلى المغني فيذكر الحنفية والمالكية والشافعية وقول الصحابة والتابعين إلى آخره. أخذ الفقه بغير هذا التدرج هو من ضعف المنهجية عند طالب العلم.
مما يورث تصورا خاطئا في ذهنه الأحكام، فيكون منهجه في وصول الأحكام فيه خلل وفيه ضعف. إذن الدرجة الأولى هي أن تحرص على صورة المسألة، تفهم مراد المؤلف. وبالعجيب يا أخواني كنا نقرأ بعض مشايخنا في الروض فكانوا يطرحوا بعض المسائل لا يعلمونها، يتوقف يقول تحتمل كذا تحتمل كذا وأتوقف في المعنى، معنى الكلام. وذكرت بعض إخوانكم معنا في الشريعة أن في طلاب في المستوى الثاني شريعة كنا نشرح في مسألة القصاص، فقرأنا 4 أسطر من الروض، يدرسون 4 سنوات، ولم يستطع طالب واحد أن يفهم هذه الأسطر 4. هذا في إشكال ولا ما في إشكال؟ في إشكال. الدرجة الثانية بعد أن أدركت الصورة تنتقل إلى الدليل. فتعرف دليل المسألة ووجه الاستدلال لهذه المسألة. ما المراد بذلك؟ ما المراد بالدليل هنا؟ المراد به الدليل الذي استدل به المؤلف فقط، الدليل الذي استدل به المؤلف، ولا تنظر هل هو مرجوح هل هو مخالف للدليل الأخرى أو لا، ليس هذه الدرجة. فقط تعرف صورة المسألة، تفهم ما كلام المؤلف في تصوير المسألة، وتفهم ما دليله هو. واضح؟ ما دليل على الصورة. ليس الآن المطلوب هو الترجيح، لا. وبهذا تتعلم الفقه، لأن الأئمة رحمة الله تعالى عليهم لا ينشئون أحكام من ذواتهم، إنما يستدلون عليها بالأدلة الشرعية. فتتعلم وتتمرن وتتدرب كيف تستدل، تطبيق عملي، كيف تستدل. فإذا أتى بك في المسألة الأولى ودربك قال الصورة كذا ودليلها هكذا، فتعلمت كيفية الاستدلال وكان تعليما ضعيفا، ثم تثني بالمسألة الثانية والثالثة والرابعة والخامسة، فإذا بك قد مرت على كل الكتاب وتدربت في أكثر من 1000 أو 1500 مسألة في الزاد مثلا، فكنت تدربت بهذا الأعداد الكبيرة، فتكون عرفت منهج المؤلف، عرفت منهج المذهب، فرسخت عندك الفقه على أصوله. تستطيع بعد ذلك أن تنطلق في بقية المسألة. المسألة الثالثة الدرجة الثالثة والأخيرة بين قوسين نقول الخلاف. إذن الصورة ثم الدليل ثم الخلاف. ما المراد بالخلاف هنا؟ وهو بعد أن عرفت صورة المسألة وعرفت دليل المؤلف فقط فيها، تقارن هذا الدليل بالأدلة الأخرى التي وردت في المسألة. أليس كذلك؟ تقارن هذا الدليل ذكر المؤلف بالأدلة الأخرى، فإذا قارنته لا يخلو من حالين: إما أن تكون كل الأدلة متفقة فيكون إجماع أو اتفاق، ما نكون انتهينا المسألة، أو تكون الأدلة الأخرى التي وردت في المسألة في ظاهرها فهنا يأتي الترجيح. فإذا أخذت بهذا التدرج فإنك تصل إلى منهجية صحيحة في التصور والاستدلال. ولذلك من سار على هذه الطريقة يدرك ميزة في كتب المذاهب، وهي الاضطراد. فتجد مثلا من كتاب من باب المياه إلى باب الإقرار المنهج واحد مضطرد. لماذا؟ لأن أصولهم واحدة. يعني ما يأتي مثلا كتاب الروض مربع مثلا أو كتاب عمدة الفقه وشروحه جيد، فيأتي بقواعد المذهب. قواعد المذهب توارد عليها علماء كثر وقرروها، فيأتي هو يطبق قواعد المذهب. واضح؟ فما ترجح له في الباب الأول هو ما ترجح له في الباب الأخير، فتتعلم أنت الاضطراد. فإذا فهمت صورة المسألة ثم فهمت دليل المؤلف عليها ثم انتقلت بعد ذلك إلى الأدلة الأخرى الواردة في هذه المسألة، أتيت بالترجيح، بذلك تستطيع أن تتصور تصورا دقيقا وتبني منهجية صحيحة سليمة. هذا ما يتعلق بالنقطة الثانية وهي التدرج. التدرج الترجيح يأتي في المرحلة الرابعة ولا يدخل في مرحلة الخلاف؟ لا، المرحلة الثانية. المرحلة الأولى مرحلة الصورة، تصور المسألة. الثانية هو الدليل، دليل المؤلف لها الذي صورها.
الثالث الخلاف، لأنك بعد أن عرفت دليل المؤلف وأدركته وعرفت وجه الاستنباط منه تذهب إلى الأدلة الأخرى الواردة في هذه المسألة. جيد؟ مثلا مسألة التيمم، هل التيمم مبيح أو رافع؟ جيد؟ فأخذت أن في المذهب مثلا عندنا الحنبلي قرأت أن التيمم هو مبيح وليس رافع. ما دليله؟ دليل كذا، فهم دليله. بعد ذلك تأخذ الأدلة الأخرى، فيظهر عندك في ذهنك التعارض بين هذه الأدلة الأخرى ودليل المؤلف، فهنا يأتي الترجيح، فتكون هي المرتبة الثالثة. تكون هي المرتبة الثالثة. إذن الأولى الخشية من منهجية العلم، والثاني هو التدرج، والثالث هو الأخذ على أهل العلم. الأخذ على أهل العلم. في العصر الأول كان العلم يؤخذ مشافهة. في العصر الأول كان العلم يؤخذ مشافهة، فيتعين التلقي على الشيوخ. ثم بعد عصر التدوين لا زالت الأهمية في مكانتها عند الأخذ على أهل العلم. لماذا؟ لأن الأخذ على الكتاب قد يعتبره كثير من الخلل والزلل، قد يكون ذلك في الكتاب وفي صياغته، قد يكون ذلك في فهمك أنت لما في الكتاب، فيصحح لك أهل العلم، يصحح لك العلماء، يصححون لك هذا الفهم الخاطئ. ولذلك حذر العلماء كثيرا من الاستقلال في العلم بقراءة الكتب فقط، بل لابد أن يأخذ العلم على أهله، لابد يأخذ العلم على أهله. وتجد من وصايا العلماء القديمة في كتب الأدب، كتاب ابن جماعة الكناني، وقبله كتاب الآجري آداب حملة القرآن وغيره، الوصية العظمى بالأخذ عن منهج السلف الصالح. جزء من الأخذ عن منهج السلف الصالح هو الأخذ على الأشياخ، الأخذ على الأشياخ، لأنه لما استقلت الطوائف بعد التابعين وبعد عصرهم، استقلت بالفهم عن الأخذ عن منهج السلف الصالح والتلقي عن الصحابة والتلقي عن التابعين، ظهرت البدع. اسمع إلى هذا الاستدلال بنافع بن الأزرق، وهو من رؤوس الأزارقة، فرقة من فرق الخوارج. استدل بقوله تبارك وتعالى: ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلد إلا. قوله يلد استنبط منها قتل الأولاد الصغار عند من خالف في المنهج، فكفر مثلا من لم يكفر علي رضي الله تعالى عنه وكافر عنه، والله وصفهم بأنهم كفار، ثم وصفهم الله سبحانه وتعالى لا يلد إلا فاجرا كفار، فابنه أيضا كافر، فيجوز قتل أبناء من كفر. انظر إلى الخلق المسلم. لذلك نافع بن الأزرق لما لقي ابن عباس، مسائل نافع بن الأزرق المشهورة في أكثر من 20 أو 25 مسألة، كل المسائل التي سأل ابن عباس عنها كانت خلل في الكتاب، وكان ابن عباس رضي الله تعالى عنه يرد عليه بلغة العرب ويرد عليه بالقرآن. ما السبب؟ سبب الخلل، أحد أسباب الخلل هو استقلاله بالأخذ دون الأهلية، ليس عنده الأهلية الكافية في النظر، ليس عنده الأهلية الكافية في النظر. لذلك ابن عباس كان يريد بعض الألفاظ في الآيات لا يعرف حتى من معناها الدقيق في اللغة، لذلك يخطئ في معنى. لذلك لو تأملت في سياق الآية، الآية تتكلم عن من؟ نوح. أليس الله سبحانه وتعالى قد أرسل عليهم الطوفان فماتوا جميعا؟ ونوح يتكلم بقدر الله تبارك وتعالى. الله سبحانه وتعالى وقل إنه لن يؤمن معك إلا من قومك إلا من قد آمن. إن الله تبارك وتعالى. فانظر إلى الخلل في الفهم. لذلك أحبتي في الله، من المهم جدا الأخذ على الأشياء، تأمن الفهم. ومن المسائل المهمة التي يتعلمها الإنسان في الأخذ على الأشياء هو أدب الطلب. أدب الطلب. فالإنسان حينما يقرأ مسائل ويصل إلى فوائد ويصل إلى أحكام جديدة، طبعا جديدة عليه هو جيد، قد يصيبه شيء من العجب، قد يصيبه شيء من العجب.
فإذا رأى غيره يستنبط استنباط أقوى منه ويفرع تفريع أقوى منه، فإنه تتصاغر نفسه أمام هذا العالم الذي يسمع له، فيعرف أهمية العلم والرجوع إليه. أذكر أني مرة من المرات خرجت حديث في سجود السهو، وكان في عند الطحاوي في معاني الآثار، شرح معاني الآثار، وحديث ابن مسعود في السجود التشهد بعد السجود، أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سلم ثم تشهد، سلم ثم سجد للسهو ثم تشهد ثم سلم، فهو تشهد ثاني بعد سجود السهو. في المذهب أو بالمذاهب الأربعة أن هذا لا يصح، هذه الصورة لا تصح، والحديث اللي ورد فيها قالوا حديث شاذ، حديث عمران بن حسين سنة الترمذي رواية خالد بن حذاء، وقال هذا فيه شذوذ وردوه كافة العلماء. وجد طريق آخر غير طريق عمران بن حسين وهو طريق ابن مسعود، والسند صحيح، والسند صحيح، وكنت أول سنة منه، فلما قرأت هذا الحديث فرحت به فرحا جما، يعني ألقى الشيطان عندي أنني أتيت بشيء لم يعرفه المذاهب الأربعة، لا الحنفية ولا المالكية ولا الشافعية ولا الحنفية. أضرب لكم تجربة عملية واقعة جيد، ولو تسنى لي أن أخطب به الجمعة لأخطبت به، يحذر الأمة الإسلامية من هذا الشيء الذي لا يعرفه، والسنة المهجورة لا يعرفها، وتشبعت بهذا الرأي جدا إلى درجة إلى أقبل النقاش. أنا أتكلمكم عن واقع التجربة. فلما أتيت لأحد مشايخنا، هذا فائدة الأخذ عن الشيوخ، وعرضت عليه الحديث، فقال أنا لن أناقشك الحديث، يحتاج أنا هذا الحديث على سماحة الشيخ باز رحمه الله. فزدت هذه المسألة لا يقف لها إلا الشيخ باز، وقد أخالفه، خالف الشيخ وخالف، لكن نصحني بكلمة، قال أنت في الطلب إذا صح معك الحديث أو صح معك القول أو استنبطت فهم من القرآن أو من السنة أو من غيرها، ورأيت قد خالفك الناس وخالفك الجمهور، فاحذر وتريث ولا تستعجل. فلما سمعت هذه الكلمة نظرت قلت هل يعقل كل هذه العلماء والمذاهب الأربعة والعلماء يجهلون هذه المسألة؟ لأني كنت أجزم هذا الخطأ الآن، أنا لا أدعو للتعصب، لكن الخطأ الذي وقعت فيه أجزم بخطئه، واضح؟ أجزم بخطأ المذاهب الأربعة وتصحيحه أنا، لأن صح عندي حديث النبي صلى الله عليه وسلم، هذا هو الخطأ. أنا لا أتكلم عن إنسان عنده أهلية في البحث ثم يبحث هذا الحديث ويترجح له ثم يفتي به أو يقرره ويقول به، هذا مسألة أخرى. لكن شاب في أول سنة في الكلية ضعيف الأهلية يخطأ كلها إلى الأمام، هذا هو الخطأ. ذلك لما سمعت هذه الكلمة من الشيخ زدت أنتفع بها إلى الآن، وهي في موقف واحد فقط من بركة الأخذ على الأشياء. طيب بقية الحديث بقية القصة وقفنا في نصها كده. لا خلاص ترجعون الحديث تبحثون عنه. طيب النقطة الرابعة في المنهجية، وهذا قد نفقده كثيرا، وهو التطبيق. يروون في المسلسلات حديث علي رضي الله تعالى عنه: هتف العلم بالعمل فإن أجابه وإلا ارتاح. وفي الأصل الأول أن العلم هو الخشية، ومن تحقيق خشية الله تبارك وتعالى أن يمتثل الإنسان ما تعلم من العلم. والله تبارك وتعالى قد وصف لنا مثلي السوء في أهل العلم في كتاب الله تبارك وتعالى، فشبه طائفة بالكلب جل الله، وشبه طائفة أخرى أيضا من أهل العلم بالحمار، وسبب ذلك هو عدم تطبيق العلم. فمثله في سورة الأعراف مثله كمثل الكلب تحمل عليه هذا تتركه يلهث. الإعلام ابن كثير رحمه الله عليه لما ذكر تفسير هذه الآية ذكرنا في قصة بلعم من بعوض أوتي علما، بل أوتي اسم الله الأعظم، ومع ذلك لم يطبق هذا فيما شرعه الله تبارك وتعالى، بل زاغ به كما يزوغ الكلب أكرمكم الله، ويحرص على اللهث إلى حطام الدنيا، فأصبح يدعو على قومه بدل ما يدعو على موسى عليه الصلاة والسلام.
فضرب الله تبارك وتعالى إذن باليهود وهم قوم علم. لذلك في قصة رجم الزانية حينما أخرجوا التوراة أخرجوا له شابا عالما، هكذا في الحديث شابا عالما، مما يدل على حرصهم على تعلم العلم حتى عند الشاب الصغار، حتى يصبح وهو شاب يصبح عالم، فعندهم حرص على العلم، فعندهم علم اليهود. ولكن لما ضلوا عن التطبيق وصفهم الله كمثل الحمار يحمل أسفار، والعياذ بالله شر الأمثال. فلذلك من لم يدرك هذا الأصل فإنه يكون هذا العلم عند الله حجة عليه لا حجة لك، كما في الترمذي والقرآن حجة لك أو عليك. الأمر الثاني أن ضبط العلم يخف، إذ لا يضبط العلم مثل التطبيق، لا يضبط العلم مثل التطبيق. فكانوا يعلمون كما في قصة إسحاق وهو يعلمون 5 أحاديث ثم يقول انصرف حتى تعمل بها ثم تعود، ولا نتجاوز كما في حديث ابن عمر لا نتجاوز 10 آيات حتى نتعلم ما فيها من عمل وعلم وإيمان، لا نتجاوز 10 آيات. وأنا أقول افعل هذا ولا أقول جرب، فالنتيجة مهمة أنك إذا أخذت مسائل علم جربها، خاصة في الفقه، خاصة في الفقه. وذلك الإمام أحمد رحمه الله تعالى عليه لما احتجر وأعطى الحجام دينار، لماذا؟ يريد تطبيق السنة، فكانوا يستعينون بالفعل على الحفظ، كانوا يستعينون بالفعل والتطبيق على الحفظ، وهذا والأسف الشديد ما قل عندنا قلة التطبيق. فالحرص السلف الصالح على تطبيق كل ما يتعلمونه، لما جاء في قوله تبارك وتعالى وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا أزكى، يطوف يتمنى أن يحصل له هذا الموقف حتى يطبق الآية، واضح؟ وهذا ما خف عندنا كثيرا. فينبغي الإنسان أن يجعل كما عنده برنامج في الحفظ، عنده برنامج في حضور الدروس، عنده برنامج في المراجعة، يكون عنده برنامج في التطبيق. ولو طبقنا ما تعلمناه لتغيرت كثير من أحوالنا. صلى الله عليه وسلم. النقطة الخامسة وهي من أهم النقاط هي الفرق بين التعليم والفتيان. هذا يخص الفقه. الفرق بين التعليم والفتيان من المنهجية المهمة والصحيحة في طلب الفقه أن لا بد يفرق بين طريقة التعليم وطريقة الفتيان. طريقة الفتيان أنك تتصور المسألة وتبحث عن دليلها ثم تبحث عن الراجح الذي تدين الله تبارك وتعالى به، ثم تنقل ذلك الفتية إلى السامع أو إلى الذي يريد أن تريد تعرف على حكم الله تبارك وتعالى وتطبق المسألة. أما التعليم فيختلف. التعليم هو البناء، التعليم هو التدرج. جيد. أما في الفتية فقد جاء قول العلماء كالعلامة ابن القيم وشيخه شيخ ابن تيمية وغيره أنه لا يجوز ولا يشرع الإنسان أن يلتزم مذهب معين في كل صغيرة وكبيرة ولا يخالف هذا المذهب أبدا، حتى لو استبان له سنة النبي صلى الله عليه وسلم أو استبان له القرآن خلاف ذلك فإنه يتركه ويتبع هذا المذهب. هذا لا يجوز بالاتفاق. هذا أوضح ما يكون في الفتية، لكن ليس هذا المقام هو ينزل هذه الأقوال ابن القيم وشيخ الإسلام تيمية وغير العلماء تنزل على التعليم. فإنك في التعليم لا بد أن تبدأ بالتدرج، ومن أنجع الطرق التي جربتها الأمة على مدار السنين بعد الإمام أحمد إلى عصرنا هذا هو التعلم عن طريق المذاهب الفقهية. فإذا أردت أن تضبط الفقه فتبدأ بأحد المذاهب الفقهية المتيسرة لك في بلدك، فكتبها متيسرة وشروحها معلومة وأشياخها متوافرون، فتبدأ من بدايات هذا المذهب فتقرأه على شيخ متقن ما استطعت. وحينما تأتي في المذاهب تجدهم يحرصون على ما تكلمنا عنه سابقا في المنهجية والتدريج. فلو أخذت الفقه ابتداء على المذهب على قول واحد في التعليم حتى تنهي هذا الكتاب كاملا على قول واحد وتعرف دليل المسألة لكفى في تحقيق الفقه لديك.
إذا تصورت كل مسائل الباب وأصبحت عندك بكثرة طرح المسائل على منهج واحد، ينمي عندك الملكة الفقهية، وهي من أهم شروط الاجتهاد. الملكة الفقهية هي ملكة في النفس تستطيع أن تميز بين المسائل، وتستطيع أن تلحق المسائل، وتستطيع أن تفرع المسائل، وتستطيع أن تصل إلى حكم شرعي صحيح. هذه الملكة. أليس المحدثون حينما تعرض عليهم الحديث يعرفون صحيحه ومبرجه بنظرة واحدة؟ كيف؟ الملكة. من أين اكتسب الملكة؟ بالتعلم والتدرج والتكرار حتى رسخت عندهم الملكة. لذلك حتى في غير العلوم الإسلامية يقولون العلم على ثلاثة. في الحضارات الشرقية ليس من العلوم الإسلامية يقول العلم على ثلاثة: أطع، ناقش، خالف. أطع كمرحلة أولى، يعني ما تتلقاه من العلم ومسائله في هذا الباب أطع فيه، لأن جهدك تحتاج أن تركز الجهد، لا تشتت الجهد. جهدك في فهم هذه المسائل أولا، فلو أصبحت من بداية المسائل تخالف فيها وتناقش وتعارض من بدايتها، فليس تركيزك في التصور والفهم، إنما تركيزك في النقاش أو تركيزك في أن تخالف. ليس كذلك؟ فإذا أنهيت المرحلة الأولى وهي مرحلة أطع، تنتقل لمرحلة ناقش. استشكل بعض المسائل. إذا استشكل الإنسان بعض المسائل فيدل على الفهم حتى يتبين لك أن وجه المسألة لم تكن تعرفها. فبالاستشكال والنقاش تفهم أن مسائل العلم هذه أو مسائل المسألة ذكر المؤلف هي الحق، فيطمئن قلبك. أو تجد أن هذا بالنقاش، هذا الذي العلم أو المسألة التي ذكرها لم تقتنع بها أو لم تكن صحيحة وعندك أنت الصحيح. لكن ليس بكل مسألة تناقش في مسائل عن مسائل. واضح؟ في المرحلة الثالثة حينما يصل بعودك تكون من أهل الفن، فإنك تخالف، تجتهد، تنظر في الأدلة مطلقا، في أدلة الكتاب والسنة والأدلة المختلف فيها، القياس، الاستصحاب، الاستحسان، قول الصحابي، العرف، العوائد إلى آخره، في منهج المحدثين، منهج المفسرين، ثم تستنبط من هذه تفتي. أما يا إخوان في مرحلة التعلم فالذي أراه صحيح أن الإنسان في بداية الطلب لا يغرق في الخلاف، لا يغرق في الخلاف، سيتشتت كثيرا، ستضعف عنده الملكة. ولذلك تجد بعض طلبة العلم أنه يدرس السنة والسنتين والثلاث والأربع ويجد في نفسه أنه لم يحصل شيء، لا زال يشعر بشيء من القصور. تعرض عليه بعض المسائل مثلا في أبواب هو فيها ضعيف لكنه لا يدرك فيها شيء، وتعرضنا مثلا في الطهارة أو مثلا في الزكاة سبق له بحثها وخلافها وأمضى فيها وقتا طويلا يعرف تفاصيلها، لكن بقية الفقه، بقية أبواب الفقه لا يعرف فيه شيء، لا المعاملات ولا الأنكحة ولا القصاص والحدود إلى آخره. هذا فيه ضعف كبير جدا، وأكبر ضعف يضعف فيه الإنسان هو بناء الملكة. يقول الإمام الغزالي رحمه الله عليه في تفسير هذه الملكة: هو من إذا عرض عليه المسألة عرف أو علم مذاهب الفقهاء فيها. بمعنى تعرض عليه مسألة جديدة لم يسمع بها قبل ذلك، مسألة في القضاء، مسألة في أي مسألة، قبل أن يرجع إلى كتب الفقهاء يقول مذهب الحنفية كذا، ومذهب المالكية كذا، ومذهب الشافعية كذا، ومذهب الحنابلة كذا. إذا فتح كتب الفقه وجد كلامه صحيح. لماذا؟ عنده ملك، وعنده تمييز وإدراك لأصول المذهب، أصول المذهب. إذن فرق بين التعليم والفتية، فرق بين التمذهب والتعصب. التمذهب أنك تدرس مسائل الباب لتترقى فيها لتصبح من أهل العلم، من أهل الاجتهاد. واضح؟ والتعصب أن تجمد على مسائل المذهب ولا تقبل أي خلاف فيها حتى لو أتاك دليل صريح فإنك ترده اتباعا للمذهب. وهذه يا أخوان المسائل التي حصل فيها الخلط الكثير. كثير من ينزل كلام العلماء في عدم التعصب ينزله على التعلم، لا ينزله على الفتية.
المراد بها في الفتيا وليس المراد بها تعالى. ولذلك نجد علماءنا درجوا على هذا. من علمائنا لم يدرس كتب في الفقه في المذهب؟ كلهم تقريبا درسوا كتب في المذهب، وكنا نقرأ على بعض مشايخنا في الفقه فكان يقرر المذهب ويشير. وحينما نخرج نسمعه في الإذاعة ونسمعه في التلفاز ونسمعه في المسجد يسأل يفتي بغير ما درس. لماذا؟ لأنه يجيب السائل في تطبيق دين الله تبارك وتعالى في هذه المسألة فقط، لكن أنت تتعلم الفقه يعلمك الفقه فيدرج معك في المذهب. فاتباع المذهب إنما هو مرحلية فقط، أما اتباع المذهب دوما فهذا هو التعصب. هذا هو التعصب. فلو أخذ الإنسان مثلا كتاب من كتب المذهب، المنهاج عند الشافعية، خليل عند المالكية، كنز الدقائق عند الحنفية، الزاد عند الحنابلة، جيد، ثم أخذه على المراحل الثانية. المرحلة الأولى يضبط صور المسائل، المرحلة الثانية يعرف دليل المؤلف حتى لو كان مرجوحا، نعم حتى لو كان مرجوحا، فتعرف كيف استدل فتدرب على الاستدلال. وهذا يعالج الفجوة عندنا بين الفقه والأصول. هناك فجوة كثير يشتكي منها الطلاب، من أسباب الفجوة ضعف التطبيق، وإلا لو طبقت الأصول فوالله إنه ألذ العلوم. ثم بعد ذلك تعرف دليل المؤلف ولماذا استدل بهذا، ولو كان مرجوحا. وهذا أشار شيخ الإسلام ونقلها من قاسم رحمه الله عليه في الحاشية: من فوائد دراسة الحديث الدليل المرجوح أنك تتعلم كيف ورد عليه الخلل. هذا من أعظم الفوائد. لا تقول هذا الحديث مرجوح مثلا، دليل قول مرجوح اعرض عنه مرجوح يكفي في بطلانه تصوره، لا مو صحيح. الذين ألفوا في الفقه الحنبلي مثلا أكثر من 500 عام. كتاب ابن حجر الهيثمي رحمه الله عليه هو كتاب قوي جدا اسمه تحفة المحتاج في شرح المنهاج، ومن عمدة الشافعية المتأخرين. يذكر في تراجم الشافعية أنه عرض على أكثر من 400 عام في تحرير هذا الكتاب. فإذا أخذته بنفس التعلم لا بنفس الفتية تستفيد. لكن أخذته بنفس الفتية بنفس الشارح ليس المتعلم، فإنك ستقف مع كل مسألة وسترجح وتناقش وتوجد الأدلة وينقضي العمر ولم تنهي هذا الكتاب. لذلك من ضبط الزاد في سنة واحدة يكفي، لكن بتفرغ وأعطاه حقها الكافي من الساعات، لا تقل عن ساعة يوميا ما عدا الخميس والجمعة، يضبطه ويضبط شرحه في الروض فقد حقق خيرا كثيرا يستطيع بعده الجنة. واضح؟ طيب، لماذا حصل عندنا خلل في التمذهب؟ هو ردة فعل غير متوازنة. بعد القرن العاشر زاد هناك التعصب، ولا أسباب ليس مقام وسطها. كانت الأمة الإسلامية تعيش في مرحلة ركود وضعوف وضعف وتخلف حضاري حتى في أشياء كثيرة حتى في علم الشرع. فليس هناك ابتكار وليس هناك تجديد وليس هناك حاجة كبيرة لذلك كما هو الآن. أما ما قبلهم، وهذه كلمة أخوان احفظوها مهمة، عصر الذهبي للفقه، كان الفقه سابقا للواقع. كان الفقه سابقا للواقع، فعندهم شيء يسمون الفقه الإيش؟ الافتراض. قال لو أتيت الميقات طائرة، في ذاك الزمن كيف تأتي الميقات طائرة؟ هذا من الفقه الإيش؟ الافتراض، والآن وقع. فكان الفقه في قوة العصر الذهبي للفقه كان سابقا للواقع. أما الآن فالفقه عندنا متأخر عن الواقع، ليس كذلك؟ تنزل عقود اقتصادية، مسائل سياسية، مسائل اجتماعية، ولا نعرف لها حكم، فنضطر نسميها مسائل نوازل فنبحث عنها حتى نخرج حكمها، ليس كذلك؟ بعكس في عصر كان الفقه سابقا للواقع، والآن صار الفقه متأخر عن الواقع. من أسباب هذا ضعف المنهج. ولذلك عند الفقهاء في علاج هذا الجمهور عندهم كتب يسمونها كتب التخريج الفقهي والأصول. هذه قواعد تدرب الإنسان على أن أي نازلة جديدة أو مفترضة تستطيع أن تخرج حكمها على كتب
المذهب مهما كانت نازلة أو مهما كانت مفترضة. يا شيخ ودي تعيد النقطة هذه الأخيرة. فأقول في كتب المذاهب مثلا هناك كتب فن سيأتينا إن شاء الله المكتبة الفقهية اسمه كتب التخريج الفقهي. هذه كتب التخريج الفقهي تعلم طالب الفقه، تعلم طالب العلم أنه يستطيع أن يعرف حكم هذه المسألة النازلة، حكم هذه المسألة الجديدة أو حتى الافتراضية، يعرف حكم المذهب فيها، فيطبق المسألة على قواعد التخريج، قواعد التي وضعها المذهب وقواعد محكمة، فيخرج له الحكم الشرعي. فتستطيع أن تعرف حتى في الاستنساخ في الصلاة، الأحكام المتعلقة بالفضاء وخروج القمر، تستطيع أن تعرف مذهب الحنفية والمالكية والشافعية والحنفية، مع أنهم لم يعرفوا هذه المسائل ولم ترد عليهم. لماذا؟ لأن هذا يا إخوان ثروة فقهية ضخمة، لا ينبغي الإنسان يتجاهل هذا. ولذلك من تجنب دراسة الفقه عن طريق المذاهب فإنه سيقع الله أعلم في الغالب في خلل ولا بد أن يتمهل. ولذلك يقولون بعض العلماء الشوكاني الإمام الشوكاني رحمه الله عليه كتب الدور البهية، قالوا عبارة أن من لم يتمذهب تمشوك. يعني ايش تمشوك؟ أنه حينما يدرس كتب الدور الشوكاني رحمه الله عليه فإنه بجد ماذا سيفعل الطالب ابتداء؟ سيقلد من؟ الشوكاني. فوقع ما وقع فيه أصحاب المذاهب. إذن في مفصل خطأ. مفصل الخطأ عندنا أن نقول اتبع المذاهب دوما، هذا هو الخطأ. بعد أن تدرس المذهب وتدخل المذهب جيد تفتي به ولا تفتي بغيره، تقضي به ولا تقضي بغيره، يورد عليك أدلة شرعية فتردها وتلزم الناس بهذا. هذا هو التعصب، وأنا أعتذر أني كررت هذه المسألة لأهميتها. في الواقع لماذا حصل عندنا الإشكال؟ في نهاية القرن العاشر أصبح هناك عزوف عن العلم وضعف عام في الأمة الإسلامية، فأصبحوا لا يخرجون من المذهب لضعف أهليته. تجد في عصر من العصور بعد القرن العاشر بعض ديار المسلمين لا يكادون يعرفون عن علم الحديث شيئا. واضح؟ لا يكادون، بل بعضهم يألف الكتاب من أكثر من 15 مجلدا لا يريد في حديث واحد البخاري، حديث واحد البخاري لا يريد. وأورد مرة في كتاب الطهارة فأورده خطأ، قال هو البخاري ليس البخاري. ففي ضعف شديد في جوانب كثيرة سواء في الحديث أو التفسير أو اللغة أو غيره، فتمسكوا بالمذهب. حصلت بعدهم ردة فعل غير متوازنة. فإذا أنتم تتمسكون بالمذهب مطلقا وتقول لا تخالف المذهب والقول ما قال الإمام لا ما قال الكتاب والسنة، بعضهم ذهب إلى الناحية الأخرى فقال لا نجتهد اجتهادا مطلقا. بل سمعت بعضهم يقول لطالب العلم المبتدئ إذا أراد أن يعرف أحكام الصلاة يفتح سنن النسائي ويقرأ ويستنبط الأحكام. هل هذا صحيح؟ مثل ما قال شيخنا الشيخ عبد الكريم الخضيري يقول أن من طبق هذه الطريقة بدأ بصحيح مسلم باب ما جاء في قتل الكلاب، ما أخذ السلاح قبل يقتل الكلاب. الدرس الثاني اليوم الثاني باب ما جاء في نسخ قتل الكلاب، في نسخ قتل الكلاب. تصرفها مش جيد. ما يستطيع طالب العلم أن ينظر في سنن النسائي ويستنبط هل هو حديث صحيح أم ضعيف، الصناعة الحديثية، هل هو منسوخ، هل هو مخصص، هل هو مقيد. واضح؟ لكن بعد أن يبني صلبه على هذه المسألة حصل هناك تنازع طرفي ووسط، طرف يدعو للتعصب مطلقا، طرف يدعو إلى الاجتهاد مطلقا ولو لم يكن آلته. بل ورد عن بعض الظاهرية أنه قال يجب الاجتهاد حتى على راعي الغنم شعب الجبل. صعب جدا، صعب. أما الوسط فهو أن يدرس الكتاب على ما قرره علماء السلف الصالح من الأربعة ثم بعد ذلك يجتهد إذا بلغ مرتبة الاجتهاد.